السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مباركا إلى يوم الدين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. وبعد، مواصلة لدروس سفينة النجاة في سلسلة مذهب الإمام الشافعي رضي الله عنه وأرضاه، فيقول صاحب السفينة: الجنائز أي فصل الذي يلزم للميت 4 خصال: غسله وتكفينه والصلاة عليه ودفنه. الجنائز جمع جنازة بالفتح وبالكسر، جنازة وجنازة. وقد تطلق على الميت وهو في النعش، وقد تطلق الجنازة على النعش دون أن يكون فيها الميت، على خلاف في ذلك. وقد قال بعض الأدباء وهو يحاكي لسان النعش فيقول: انظر إلي بعقلك، أنا المهيا لنقلك، أنا سرير المنايا كم سار مثلي بمثلك. ويقول الإمام النووي في منهاجه رحمة الله تبارك وتعالى عليه: وليكثر ذكر الموت ويستعد له بالتوبة ورد المظالم. وقد قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: أكثروا ذكر هادم اللذات، وفي رواية هادم اللذات، والمراد به الموت. والموت حقيقة لا بد منها، وموعد لا بد منه لكل مخلوق على هذه الأرض، لا فرق فيه بين صغير ولا كبير، ولا بين ذكر وأنثى، ولا بين أمير ومأمور، ولا بين ضعيف وقوي، ولا غني وفقير. وما أجمل ما قاله الإمام الحريري رحمة الله تبارك وتعالى عليه في قصيدة فيها: خل الذكار الأربع والمنزل المرتبع والضاعن المودع، وعد عنه ودعي، واندب زمانا سلفا سودت فيه الصحفا، ولم تزل معتكفا على القبيح الشنع. كم ليلة أودعتها مآثما أبدعتها، في شهوة أضعتها في ملعب أو مرتع، وكم تجرأت على رب السماوات العلا، ولم تراقبه ولا صدقت فيما تدعي. إلى أن يقول: له بيت البلا والمنزل القصر خلا، ويقول: لا فرق أن يحله داهية أو أبله، أو أكبر، أو من له ملك كملك تبع. فالموت ومنازل الآخرة التي أولها القبر سوف يقف فيه ويرده كل مخلوق على هذا الوجود من بني آدم. والفقهاء دائما يذكرون هذا الباب في آخر كتاب الصلاة: لما للصلاة من تعلق، لأن الميت يجب على المكلفين ويجب على المسلمين أن يقيموا الصلاة عليه، وهي فرض كفاية إذا قام بها البعض سقط عن الباقين. قال الإمام رحمه الله تبارك وتعالى هنا: الذي أي يلزم للميت، أي يجب على المسلمين 4 خصال: غسله، أي فيجب على المسلمين غسل هذا الميت المسلم. وهناك 4 خصال، قال: أولها غسله وتكفينه والصلاة عليه ودفنه، وترك 5 لم يذكرها، وهي حمله إلى المقبرة، إلى مكان قبره. لكن هذا لعله يدخل باللزوم تحت قوله ودفنه،
لأن الدفن يستلزم الحمل له من مكان الصلاة عليه إلى مكان الدفن، فالحمل مستلزم ولهذا لم يذكره، ولأنه مختصر وشأنه المختصرات أن تدل على بعض الأحكام باللزوم. قال غسله ودفنه وتكفينه والصلاة عليه ودفنه. وهذا في المسلم غير الشهيد، في المسلم غير الشهيد، ولو كان غريقا، ولو كان قاتل نفسه، ولو كان سقطا علمت حياته، والسقط كالكبير في الوفاة إن ظهرت أمارة الحياة. هذه الأمور 4 التي تجب، ويجب غسله أولا، فبدأ بالغسل لأن أول شيء يفعل للميت هو غسله. وهل يجزئ ولو غسله وقام بهذه الأمور من ليس مميزا؟ يجزئ، ولو كان غير مميز منا نحن المسلمين فعله تجزئ هذه 4. حتى أنهم ذكروا مسألة لو أن جنيا غسله هل يجزئ أم لا؟ فقال الرملي رحمة الله تبارك وتعالى عليه يجزئ، وقال ابن حجر لا يجزئ إذا غسله الجني، فاشترط أن يكون الغاسل له إنسيا. إذن الأول غسله، وقلنا لابد أن يكون غير شهيد، لأن الشهيد يحرم غسله وتحرم الصلاة عليه، وإنما يجب تكفينه ودفنه. والمسلم خرج به الكافر، فالكافر يجوز غسله لكن تحرم الصلاة عليه. فإن كان معاهدا أو ذميا أو مستأمنا وجب تكفينه ودفنه، لأن المعاهد والذي بيننا وبينه عهد وصلح فعله الإمام لإيقاف القتال. وأما المستأمن فهو عهد بيننا وبين مستأمن لنعطيه الأمان ولا يزيد على 4 أشهر، وقد يعقده أحد الناس، لا يشترط أن يعقده الإمام بالنسبة للمستأمن. وأما الذمي فهو عقد وصلح يعطى لأهل الذمة بضوابط معروفة. إذا قال أول شيء الذي يلزم للميت 4 خصال: غسله، قلنا ويأتي بعد الغسل التكفين ثم الصلاة ثم الدفن. بدأ بالغسل الذي هو الأمر الأول، فقال: فصل: أقل الغسل تعميم بدنه بالماء، وأكمله أن يغسل سوأتيه، وأن يزيل القذر من أنفه، وأن يوضئه، وأن يدلك بدنه بالسدر، وأن يصب الماء عليه 3. قال: أقل الغسل للميت تعميم بدنه بالماء شعرا وبشرا، وقبل ذلك يزيل ما على بدنه إن كانت النجاسة عينية، وأما إن كانت حكمية فهذه يكفي لها غسلة واحدة مع الغسل، غسل لإزالة النجاسة وأيضا الغسل التي تراد للميت، ويسن النية لهذا الغسل، غسل الميت يسن أن ينوي له. نعم، هذا هو أقل الغسل. وأكمله أي أكمل الغسل أن يغسل سوءته، يعني يبدأ المغسل أولا بأن يضع يده اليسرى على بطن الميت ويمسح بتحامل يسير، يضغط ضغطا يسيرا حتى لو كان في بطن الميت شيء من الأذى فإنه يخرج. ثم بعد ذلك يأخذ خرقة في يده اليسرى ويمسح قبوله ودبره. وأكملوا أن يغسل سوأتيه، وسميت السوأتان بالسوأتين لأن الإنسان يسوءه انكشافهما والنظر إليهما. وبعد ذلك أيضا يغسل سوأتيه، قلنا بعد أن يتحامل عليها تحاملا يسيرا، يعني يضغط عليها ضغطا يسيرا، يغسل القبل والدبر إن كان ظهر عليه شيء.
وأن يزيل القذر من أنفه. كذلك يأخذ المغسل أو الغاسل خرقة في يده اليسرى ويزيل إن كان هناك أذى في أنف الميت، ويأخذ أيضا خرقة أخرى ويزيل الأذى إن كان بين أسنانه. هذا يفعله المغسل قبل الشروع في الغسل للميت. يزيل القذر من أنفه وأن يوضئه، يعني يوضئه كما يوضئ الحي، وينوي نية الوضوء، ويوضئه كما يوضأ الحي. وأن يدلك بدنه بالسدر. وهناك كما قلنا غسل أكمل، غسل أقل. الغسل الأقل قد ذكرناه، والغسل الأكمل نذكره بإذن الله تبارك وتعالى في الدرس المقبل. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.